مرحبا، السلام عليكم. سلام. يا مرحبا، ما شاء الله، يلا حي. هل حويك قافي لاجل الفخر كل عام ذي يبقى مسفر بن راشد بن مهرب. تاريخ محيافي اللي عليها من الماضي تعاهدنا، نلتفت للوطن والمرقد الدافي فيها متى القمة العليا تواعدنا، نمشي على سيرة من عصر الأسلاف أمجادنا ثابتة والفعل شاهدنا، بين الأكابر تقلب ونشاف شرهين لا زادت ظروف الزمن زدنا، نطوع العسرة اللي ما لها رافي قدايم أجدادنا قد وجد يدنا، يعتزنا الثقل وتعود خفافي نطاح كبار الصعايم ما ترددنا، وسمى لها السطر ويصيبها اشعافي العزوه اللي بهبتها تسيدنا، نقدم لو راعى الندى ما نرجع خلافي ندار حرارة تمضينا صوايدنا، مواقف اهل الحماية ترهن الخافي يشوش الاقصى من اللطم مثل ادنى، يا لابت صيتكم في كل مقاف بالدم ساعة يصفي به الصافي، يكبر بنا الظن لا حضرت بدايتنا، والنخوة الصادقة والموقف الوافي ما ينثل مصفنا لمن توحدنا، دام طاح الحدم من كف سيافي انشيل حمل ثقيل الروس لو بدنا، نجود الاول ليالي كلها عجافي لا شاحت كفوف راع المال بجد، حنا اهل الهقوه اللي ما تنقدنا، واسر بين شيخان وعرافي فالطيب نبذل ولا نحسب فوايدنا، يوم القبايل ما بين اقسام واحلافي وسط الجزيرة لنا مجد يخلدنا، الناس حسب السلام وحسب الاعراف حنا بوسب العصا عنهم تفرقنا، صوت العز ارحبوا، يلا حيهم. مرحبا وما سهلا. حيهم. مرحبا وما سهلا. يا مرحبا وما سهلا. عيالك بيسلمون عليك داخل. لا داخلي. مرحبا مرحبا. خلينا ترتاح وما سهلا. يا مرحبا، يلا حيهم. الليل مبارك. يا مرحبا وما سهلا. السلام عليكم. مساكم الله بالخير. من عصر الأسلاف أمجادنا ثابتة والفعل شاهدنا، بين الأكابر تقلب ونشاف شرهين لا زادت ظروف الزمن زدنا. شلون العيال؟ شلون الجماعة؟ عساكم طيبين؟ هذا والله الليل المبارك، اكرمتنا بجيتك، الله يكرمكم بطاعته وبالجنه. امين امين. مرحبا مرحبا وما سهلا. عساك طيب، شو صحتك؟ وسمى لها السطر ويصيبها اشعافي العزوه اللي بهبتها تسيدنا، نقدم لو راعى الندى ما نرجع خلافي ندار حرارة تمضينا صوايدنا، مواقف اهل الحماية ترهن الخافي يشوش الاقصى من اللطم مثل ادنى، يا لابت صيتكم في كل مقاف بالدم ساعة يصفي. سيافي انشيل حمل ثقيل الروز لو بدنا نجود الاول ليالي كلها جافي لا شاحت كفوف راع المال بجد. يبا عشاكم والب. تفضلوا. قوموا قام حظكم. بسم الله. لا اله الا الله. مرحبا ومسهلا. مرحبا مرحبا. لا نحسب فوايدنا يوم القبايل. شمس مرحبا والله ومشهد. يا مرحبا والله ومسهلا بالجميع. الله يحييكم تحايا المطر. حسب السلام وحسب الاعراف حنا بوسم العصا عنهم تفرح صوت العزاوي وهلها حركت قافي لاجل الفخر كل عام ذي عوايدنا هذيتم صفحة التاريخ محيافي اللي عليها من الماضي تعاهدنا نلتفت للوطن والمرقد الدافي فيها متى القمة العليا تواعدنا نمشي على سيرة من عصر الأسلاف أمجادنا ثابتة والفعل شاهدنا بين الأكابر تلقى ونشافي.